على ما يبدو هيمانة حادثة انتحار. مين على الباب؟ افتحي الباب، نحن الشرطة. حضرتك بتكوني يا لينا؟ ايه أنا الرقيب فاديم سميرنوف، معي أمر بتوقيفك بتهمة القتل. فوتي وخلي وشك على الحيط. يلا تفضلي. صدقني ما قتلت حدا. خلصيني. قلت لك ما قتلت حدا. طلعوني من هون. أنا ما قتلت حدا، طلعوني من هون. يا ربي ساعدني. شو أعمل؟ رح أجن. ليش واقفة هيك؟ ما بدنا نبلش تصوير؟ بلشي، أنا جاهزة. برافو. افتلي شوي، شوي كمان. حلو كتير منيح. افتل كمان. افتلي مثل ما انتي. روق علي، لسه بدي شيك على كل الطوابق. شو في داعي لهالشي كله؟ ليش شو المشكلة؟ أنا عم أعمل شغلي مو أكتر. عم تعملي شغلك بس أنا مو قادران أكمل شغلي، المعدات واقفة، الناس متعطلة، رح نتأخر بتسليم الموقع. وهي إجا السيد ميخائيل. أهلا وسهلا يا بيك، حط الخوذة لو سمحت. أهلا وسهلا. أهلين فيك. والمهندسة هون كمان؟ أهلين يا بي. كل شيء تمام؟ طمني شو الأخبار؟ كل شيء تمام، لا تقلق. قلت لي كل شيء تمام وما أقلق؟ لكان فسر لي شو هاد؟ اوه ممتاز. تمام. هدول كيف وصلوا لهنيك؟ ليش لساتكم واقفين؟ بسرعة طالعون قبل ما تصير مصيبة. المكان بجنن. طلعي على اليمين شوي. تمام. شوفي المنظر هنيك بياخد العقل. منروح؟ ايه منروح. تعالي لك. ليكي صوريني صورة تانية هون. تعالي. صورنا هون مو كتير. كتير كانوا، بس 3 صور. كيف؟ بتجنني حبيبتي. انت وياها، شو عم تعملوا عندكم؟ مو مسموح انه تكونوا هون، انزلوا من عندكم فورا. شافونا. اركضي بسرعة قبل ما يمسكونا. تعال معي. بسرعة. الكاميرا معك؟ بالشنطة. على اليمين. على مهلك. استعجل. اجوا تخبي. تعالي. تعي. شو هاد؟ ليكي شو سويت بالفستان؟ شو هالحظ؟ شو بدنا نساوي؟ لازم نطلع وبعدين منشوف. امشي. البرندة وين، على اليمين ولا على اليسار؟ على اليسار. بسرعة رح يلحقونا. خلصنا. امسكي حطيها. تعالوا لهون. على شوي كانوا رح يمسكونا. لو شفتي كيف صرخ لما شافك. ورجيني، صورتي شي منيح ولا لا؟ لا تخافي، الصور تعالي بتجنن. ورجيني. تعالي. شوفي هالصور شو حلوين.
أوه عن جد حلو. طبعاً أنا شاطرة. وبعد هيك مشروع إدوارد فازيليفيتش بذاته رح يطلبك لتكوني مديرة دار الأزياء تبعه، وأنت رح تقولي له ما بعرف إذا فيني، فبيركع. أيتها الحسناء يلينا، هل تقبلين هذا المنصب المتواضع وتكوني مديرة دار الأزياء الخاص بي؟ أكيد مشان الموتور. ما بتنعطوش، الموتور عليه خدش جديد. لا تقولها. سامحنا بوريس، بصراحة كانوا عم يلاحقونا. شو؟ مين كان عم يلاحقكم؟ ناس مشرانيين ما كنا كتير بيهمهم خايفة، حدا. ما بنعرف كيف هربنا. أكيد رح يصير هيك إذا ضليتوا عم تخلصوا. خلص لا تضايق حالك، ما رح تتكرر بقى. سامحنا بوريس. خلص سامحنا. سامحتكم، بس ما عاد أعطيكم الموتور. ليش؟ هيك هلا قلت سامحتنا. ما رح أعطيكم إياه. أبداً أبداً؟ أبداً أبداً. بوريس، شو بدك؟ أنت بتصير كتير حلو لما تعصب. عن جد عم تحكي؟ تضربي بشكلك أنت وياها. لك استنى شوي، ما تروح، استنى. شو؟ ما تنسى، أنت وعدتني إنك تساعدني مشان العرض تبع اليوم، مو نسيان. بس ما تتأخر علي. مو نسيان، مجنون نظامي. يا الله، نسيت الفستان موسع. صح النوم، منيح تذكرتي. ما عاد فيك تعملي شيء، انت لا زعل مشي تشقني. حاله. بقيان عنك كم ساعة، لاقي طريقة ساعديني. لا ما فيني بنوم، وليش بقى؟ عندي موعد. وشو هالموعد ما كمان؟ رح أقول لك. فهميني، موعد شغل، موعد شو لو هاد؟ كان موعد شغل كنت أكيد أجلته مشانك حبيبتي. باي يا قلبي، شوفك بالعرض. واو كتير حلو. يلا أنا تفضل. عجبني هداك الملون. شكراً. صح. شايف شو حلو هاد؟ ألوانه كتير متناسقة. لمين هي المجموعة؟ مين مصمم هالمجموعة؟ طلاب جامعة. تقنيات التصميم عم يعرضوا المشاريع تبعهم. مشاريعهم بتنعمل قبل بأسبوع من العرض الحقيقي. ركزي معي وخبريني شيء أنا ما بعرفه. لمين هالمجموعة ومين المصمم؟ يعني شو اسم الطالب؟ هلأ بعرف لك. برافو عليهم، شغلهم كثير حلو. عفواً. شوفي قديش في عالم هون، يا ريت لو يدفعوا لنا عن هالعرض. أنت ما بيهمك إلا المصاري، أنا همي الوحيد إنه حدا يكتشفني. ليكي مين في هون؟ هذا المصمم فاسيليفيتش إجا لهون بنفسه. مزبوط، هذا هو. عن جد؟ تفضل، جبت لك الاسم. يلينا باكروفيسكيا. شيء ملفت للنظر. تصاميمها غريبة وفي عندها إبداع. هيك رأيك أنت؟ برأيي ما في شي مميز. شكلك أنت خايفة من المنافسة. أهلا وسهلا. مرحبا يا صبايا. أهلين تيم. مين هذا، بتعرفي شيء؟ أنا مو شايفته من قبل. شو الأخبار، تمام؟ تمام. حلوة هالبنت مو هيك؟ هي ستايلك طبيعي تعجبك. مو ضروري بس ستايلي يعجبني. في كتير بنات اليوم. مين هذا أبوه؟ مين لك؟ ما عنده شغلة غيري. شو بتحبوا تاكلوا؟ لو سمحت 2 على ذوقك، وحط لنا معهم شوية مزة. تكرم عينك. برافو عليكي. كنتي بتجنني. يا لينا شو كل هاد؟ مبروك يا حلوة. يلينا، أنت مبدعة. التصاميم رائعة. شكله عجبه العرض. لمين؟ فاسيليفيتش مين غيره؟ ليش لحتى ما يعجبه؟ بتعرفي، عم فكر روح آخذ توقيعه. شو بدك بهالختيار المكحكة؟ حطلعي في شباب أهم منه بكتير بس هون. هدول ما بيهموني، رح روح لعنده.
ادعوا لي اقدر اقنعه. حلوين الأغاني. ما له حل ابدا، بده يتغلظ عليها. يلا ارقصوا. ممكن تخليني امرق؟ مستعجلة شوي. عفواً، بدك مني شيء أستاذ؟ ايه بدي. عندي سؤال، ليش كل العارضات على المنصة بيضلوا عابسين؟ عفواً، أنا مستعجلة، ممكن تبعد لي؟ مستحيل بعد، إلا إذا شربتي كاس معي. شو المناسبة لأشرب معك؟ بعدين بعد إيدك عني، مين سمح لك تلمسني؟ بس أنا لمستي حنونة. قلت لك بعد إيدك، شو أنت جنيت؟ مين مفكر حالك؟ فيها خلينا نمشي نشوف بنات بيناسبونا أكثر. بس يا صاحبي أنا عجبتني هي، شكلها جريئة وجذابة كمان. بس واضح إنه مو عاجبها بنوب. لا استنى شوي، هلا بتنعجب فيني. اقلع من وشي. شو عملتي؟ أنت جنيتي؟ مجنونة؟ لو مين سمحت بفكر بعد. حالك؟ هيك عملتي؟ بعتوا لي بدي امرق. مين شو بفكر لو حالك؟ سمحت بعد. إذا معقدة شو جابها لهون؟ خليها ببيتها، أنت جاي من الأرياف؟ شوفي، كنت بدي أشرب معك من باب الشفقة. كنت غبية. بدك تشرب معي؟ اتفضل اشرب لكان. العمى، أنت عن جد وحدة مجنونة، هلا بتشوفي. أنت قلتي شو بحالك. بدك فيها؟ اتركها. شفتها شو ساوت؟ خلص تركني يا لسه ما زلمة، خلصت شغلي معها. اتركها. لوين رايح؟ مو شايفها مجنونة؟ استاذ لوين رايح يا زلمة؟ اتركها. مجنون ما بيرد على حدا. فكرة نفتي؟ هلا بتشوفي شو راح أعمل فيكي. شبك؟ أعطيني دقيقة بس. أنا هون. استاذ تم أنا قطعت عليها الطريق. كيف يعني؟ ضربتها بالسيارة بدون قصد. مين ضربت؟ مين يعني؟ هي الغبية. اوكي طيب خلص، اعطيها مصاري واتركها. مصاري شو يا غبي؟ ما عم تتنفس. اتصل بالإسعاف أو الشرطة. شو عم تحكي؟ شرطة شو وانت جنيت؟ حدا شافك شي؟ لا، مو مبين حدا. معناتها ركاب سيارتك ونفوت بشلتك. استاذ أنت منيحة؟ صار لك شي؟ شو؟ عم قلك صار لك شي؟ لساتني عايشة. شو عم يوجعك؟ كل جسمي عم يوجعني ورجلي أكتر شي. حاسة رجلك مكسورة؟ كسر شو؟ لا، بس جرح سطحي. فيك توقفي؟ رح حاول، ساعدني. لازم تمشي على السيارة لعقم لك الجرح. أنت دكتور شي؟ لا، بس فيني أعقم لك إياه. رح مرق لك إياها، ما رح أشتكي عليك، فيك مو تطمن. هاد اللي هاممني. أنت منيحة؟ في وجع؟ نحن أهل الأرياف متعودين. أنا بعتذر منك كتير. مو مشكلة، انقضت على خير. بس الموتور مو إلي، شكله تكسر. لا تاكلي همه، حديده بيتصلح وبيرجع وكأنه جديد. المهم أنت بخير. أنا آسف، بتمنى تسامحيني. بالمناسبة يا نستاس، يا لينا، رد على موبايلك عم يرن. الرقم خارج الخدمة حالياً. صاحب الرقم ضرب شخص وبده يكفر عن ذنبه. ممكن تسمحي لي وصلك على بيتك؟ توصلني؟ أنا بيتي بأورال، وصلني للسكن الجامعي.
إذا بتحبي ممكن وصلك لأورال، كلهم 2000 كيلومتر من هون. 3000 كيلو. عادي منيح. والموتور؟ هلا بخلي حدا يجي ياخده. شو هالحظ؟ شوفي، ما حدا رح يفتح الباب. ما بعرف كيف نسيت إنه اليوم مناوبة ناتاليا. ومين بتكون هي المخلوقة؟ وحدة مخيفة ومزعجة، عانس وبتكره الكل، وخصوصاً الطلاب اللي بيجوا بعد الساعة 10. بتتركنا بالشارع وما بتفتح. يمكن تكون موسى مع الجرس. سمعانته بس لئيمة. طيب اتصلي بشيرفيقة أخدك لعندها. ما فيني اتصل بحدا أبداً، أنا ما عندي رفيقة هون. معناتها منروح على بيتي. لا ما في داعي، أنت فيك تمشي، أنا بستنى هون. شو هالشغلة؟ مو ظابطة تضلي هون ليطلع الضوء. امشي ولا عندي. خلينا نعمل اتفاقية. أنا بغرفة لحالي وإنتي بتنامي على الكنباية، وبوعدك ما رح أزعجك أبداً. مستحيل اتركك هون، رح يعذبني ضميري وعقلي رح يضل عندك، وهيك رح يتشتت تركيزي كتير، وحتى يمكن يصير معي حادث تاني. اوكي، رح نوقف ونستنى. مانك بردانة؟ أوكي، منروح. فيني ضل هون، بس كمان ما بدي يعذبني ضميري إذا عملت حادث. يكتر خيرك. تفضلي فوتي. فوتي ارتاحي جوا. أوه. بتحبي تشربي شي؟ لا لا شكرا. ممكن أسألك ليش عندك صورة هذا البرج؟ لأنه شركتنا عم تبني هذا البرج. موقع البرج بجنن. ايه معك حق. بصراحة أبي مهتم كتير بهذا البرج بالتحديد، وعم يتابعه بنفسه. عنده أمل يكون أهم إنجاز بالبلد. تعالي شوفي. على فكرة كتير بتشبه هاد يلي معك بالصورة. هو أبوك مو هيك؟ ايه أبي. شكله لطيف كتير. بس كابت على نفسي. امسكي هذا قميصي، دبري حالك فيه. وهي منشفة، وهذا شرشف كمان. شكراً إلك. هي الكنباية، فيكن تتعرفوا. شكراً كتير. أنا بغرفتي. شو رأيك أعطيكي مضرب؟ إذا خايفة مني كتير بتضربيني. نسيت أخذ التاب. تعلمي تثقي بالناس. تصبحي على خير. وأنت من أهله. ألو. الو استاذ،
تعرف إنه اليوم في لقاء مهم مشان البرج؟ بعرف، بس في وقت مو هيك؟ لا ما في كتير وقت، يا دوب يكفي لتجهز حالك وتجي. ماشي، لا تضغطني. لو سمحت لا تحطنا بموقف محرج. خلص فهمت. غبي. ستاس؟ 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 اضطريت اطلع ضروري. افطري وبس تطلعي سكري وراكي. ستاس. هي ظريفة. ستاس، صباح الخير. إذا اليوم خجلتني قدام الصحافة والإعلام ما بتعرف شو ممكن ساوي فيك. وينه؟ ما بعرف، بس ترك رسالة إنه اضطر يطلع مشان شي ضروري. وانت تركك تدفي له التخت. شو عم تقول؟ القصة مو مثل ما أنا كنت فكر. ما بدها كتير تفكير، مبينة ليش حضرتك جاي لهون. ليش لساتك واقفة؟ شو ما بدك تبدلي ثيابك وتروحي؟ أعطيكي مصاري للتاكسي؟ أنت مع الكل بتحكي بهالطريقة؟ عفواً؟ مو حلوة تحاكيني هيك وأنت ما بتعرفني، حضرتك عم تهيني. عم هينك؟ أنت مو شايفة حالك يعني؟ لابسة قميص ابني ونايمة بشقته، أو بالأحرى بشقتي. بهي معك حق، منظري شنيع وطبيعي تفكر فيني هيك. رح أغسل الصحون وبس خلصهم رح روح. حضرتك فطرت؟ بصراحة لا، لسه. بتحب ساوي لك فطور؟ ساوي، ليش لا؟ يعني رسبتي بالتعبير؟ تخيل هالشي، بكل المواد ممتازة بس من بين الكل بالتعبير فشلت. وبعدها اضطريت دور على شغل بدار تصميم للأزياء. بالنهار بشتغل بدار الأزياء وبالليل بقوي حالي بالتعبير. ونفع هالشي بالآخر؟ ايه طبعاً، حتى أني طالبة بالسنة الخامسة بكلية تقنيات التصميم. يا ريت لو استاذ عنده هذا التصميم يلي عندك. انت عم تفكري تعملي مجموعتك الخاصة؟ طبعاً، وهذا حلم حياتي. بس بصراحة عم فكر إني لاقي شغل بشي دار للأزياء. مستعدة أخيط وساوي تصاميم أو أي شيء، المهم اشتغل بمجال اختصاصي. أنا مثلك كنت دائما متحمس للشغل. أخذنا الحديث وتأخرت. حضرتك طالع؟ رح أقوم بدل تيابي لك. خليكي، ما في مشكلة. انبسطت بالحديث معك، خلينا نلتقي مرة تانية، أوكي؟ أوكي. وشكراً على الفطور. شكراً إلك. البنت موهوبة، عندها إرادة وتصميم، طموحة، وأهم شيء مستعدة تشتغل ليل نهار لتصل لهدفها. مرحبا أستاذ. طلبتوني؟ تفضلي. شكراً إلك. هي يلينا باكروفسكيا. يلينا، إدوارد فاسيليفيتش مهتم بأعمالك وتصاميمك. قلال كتير يلي بيحصلوا على هيك فرصة. حابب تشتغلي عندي، موافقة؟ طبعاً موافقة. الدوام 8 ساعات تقريباً، والشغل معي رح يكون كتير متعب لأجر قليل كتير.
ما عندي أي مشكلة. ليش مهتم فيها هالقد؟ مغرم ببنات الأرياف ولا شو؟ أنا وشي هالوش يا زلمة، بس أبي عجبته البنت، ما بقدر أقول له لا على شيء، من غير شيء هو كاتم على نفسي، لهيك أنا مضطر سايرها، وبركي بيخفف ضغط علي. بس دير بالك، بنات الأرياف مو سهلين وقد حالهم. لا تخاف صديقي، أنا قدها. زبط. مو معقول انت ما عم بقدر امشي خطوه وراقك بكل مكان. تحمليني شوي، إدوار طلب مني جيب تصاميم أولية. شو رأيك؟ حلو كتير. وهاد؟ كمان ممتاز. كله ممتاز؟ هذا لأنك انت يلي مميزة بس غبية. شو المناسبة بقى؟ يعني لو انك شوي ذكية كنت من زمان خليتي هذا الشاب الغني يحبك، بس ضيعتيه من ايدك. شو عم تقولي؟ شو يعني خليته يحبني؟ المصاري ما بتهمني، المهم يكون في حب، بيخاف علي وبيهتم فيني، والأهم من هذا نكون منسجمين. آسفة يا لينا، انت مو غبية، بمنتهى الغباء. شو مفكرة يعني؟ تضلي عم تشتغلي ليل نهار كرمال كم ليرة عن فازيليفيتش أحسن لك؟ إيه أكيد أفضل من إني أعمل علاقة مع شخص متزوج. ويكون متزوج حبيبتي. هالموضوع آخر همي، مثل ما خليته يحبني خليه يطلق كمان. شو هالمشكلة؟ سهلة كتير. كيف يعني؟ ليكي ما تطلعي فيني هيك، بلا هالمثاليات، لأنها ما رح توصلك لأي نتيجة هون، رح تبقي لحالك بدون شي، لهيك عيشي حياتك ولا تضيعي أي فرصة. كيف طالعة؟ حبيبتي طالعة كتير حلوة. أوه. في بنات حلوين هون. إيه حلوة، وطالعة بسيارة أحلى. طيب أنا رايح لعند الفلاحة تبعي. بس بتظن يقبلوك بمجلس القرية؟ المهم يفتحوا لي الباب، بعدين لا تنسى أنا عندي عصا سحرية. دعي لي. موفق. خير نسيتي شي؟ كان لازم تشوفي شكله كتير بيضحك. شبكي؟ المشكلة إني ما قدرت أنسى. حاولت أنسى بس ما قدرت أبداً. هاد أنت؟ إيه. مرحبا. أهلين. كنت حابب أشوفك مرة تانية. وشفتني؟ ممكن تقبلي عزيمتي على غدا عائلي؟ أنا متعود أتغدى مع أبي كل يوم سبت، وبصراحة هو بيتمنى أنك تكوني معنا. ما بعرف إذا فيني، لأنه عندي كتير شغل. بترجاكي لا ترفضي، وصدقيني ما رح تندمي بنوب. السبت مو هيك؟ بالحقيقة عمو أنا ولدت بضاحية أورال. أبي كان مهندس وكان رئيس المهندسين بالمنجم. معناتها خلينا نشرب نخب تعارفنا. مو عاجبك المشروب؟ بتحبي غير لك إياه؟ لا بس أنا مو كتير متعودة على الشرب. بلاها، مانا عادي حلوة. إذا ما في مانع كملي لنا عن عيلتك. لما كان عمري 11 سنة أبي توفى، وأمي تجوزت وبعدين سافرت هي وجوزها، وأنا ربتني ستي لحالها. بتزوري أهلك بأورال باستمرار؟ بالحقيقة لا، ستي توفت من 3 سنين، فما بقيلي حدا زوره. يا لينا كلي من هذا كتير طيب.
ما عندي شك، شكله كتير لذيذ، بس بصراحة أنا شبعت. أنا آسفة، بدي استأذن منكم، صار لازم إني أمشي لأنه أنا عندي شغل كتير. وبشكركم كمان على هالعزيمة الرائعة، انبسطت كتير بالغدا. شكراً إلك لأنك لبيتي دعوتنا. تفضلي، رح نوصلك على الباب. شكراً إلك. يلا بخاطر. تفضلي من هون. أول مرة بتتعرف على بنت ذكية، حلوة وجذابة، حافظ عليها. مبسوط إنه عجبتك. برأيي تفكر منيح قبل ما تعمل أي شيء. هي مو مثل البنات اللي بتعرفهم، يلي بكفي تفرجيهم بطاقة البنك. هي لينا بسيطة، ما بتهمها المظاهر، لهيك انتبه، وإذا ضيعتها من إيدك بتكون غبي وبجدارة. ما رح ضيعها بنوب. وصلنا. ما بدي إياكي تروحي. اليوم المناوبة حبابة، لسه معنا كم دقيقة، ما في مشكلة. ما عم أحكي عن اليوم، بشكل عام. أنا أول مرة بلتقي ببنت حلوة طيوبة وجذابة وصادقة.